السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير. الميمات الخوت الخواتات، نتمنىكم تكونوا في افضل الاحوال، وكنقول لكم عواشر مباركه تدخل عليكم بالصحيحه وباش ما تمنيتوا. اليوم غادي نتشارك معكم الحوت بالخضر في الفران. صراحه اللي كيجي زوين، كيجي لذيذ، زائد انه كيجي صحي. احسن ما اننا نقليوه. هذه الميرنة اللي صراحة غادي نضطر انني نقليها. صراحة الدراري بغاوها مقلية، بحال انهم كانوا صايمين. الصراحة ما قدرتش نرفض ليهم الطلب. مي هاد الحوت هذا راه غنديرو مع الخضرة وندخلو الفران. عندي تما غير البطاطا والبصلة. الصراحة ما كيبغيوش ليا خيزو طايب نهائيا مع الفلافل. تقدروا نتوما ديروا اي نوع ديال الفلفل عندكم، الحمراء الخضراء، وتقدروا ديروا خيزو. هنا كيف ما شفتوا معايا عندي التوابل، عندي الكمون، وعندي التحميرة والسكينزبير والإبزار، وعندي الهريسة السونية هكاك يعني مطحونة. هنا غادي نحك واحد 3 ديال الضريسات ديال الثوم. الصراحة حتى لآخر لحظات فكرتهم صافي ما بقاوش ليا كاع على البال. ومن الأحسن الثومة يعني في سيدنا رمضان نقلوا منها يعني كاع، وتا بغينا نديرو واحد الكمية اللي تكون قليلة، بحكم أن بنادم كيمشي للجامع ويصلي وهادي، وسبحان الله هي كتكون فيها واحد الرائحة قوية بزاف. صافي غادي نحك هاد 3 ديال الضريسات ديال الثوم. غادي ندير زيت العود. هنا عندي البنات اليازير، وعندي زعيطرة اللي الصراحة كتنسم لينا الحوت ديالنا، وكتعطي واحد المذاق اللي زوين. غندير هكا شوية ديال الربيع. غادي ندير هنايا الزيت، زيت العود من طبيعة الحال. غديروا القياس باش غتخلطوا هذيك الصرمولة ديالكم. هنا البنات الملحة غتشوفوني ما درتهاش. المهم غادي المهم من بعد راني تفكرتها وليت قطعت الفيديو ودرتها. واخا المهم هنا راه كاينه حتى الملحه حتى هي، يعني الملحه كاينه يعني بالقياس ديالها، فهمتوا؟ يعني اصلا هو الحوت كيكون مالح. حاولوا نديروا غير واحد الكميه اللي قليله ديال الملحه. صافي هنا كيف ما شفتوا معايا البنات، الصراحه الميرنه حتى هي كنت غندخلها الفران. داكشي علاش ما قطعتها ما والو، خليتها هكاك. كنت غادي غير ندير لها الصرموله ونستفها في اللاطه، ندير اللاطه بالزيت ونستفها في اللاطه وندير عليها هكا واحد الرشيشه من بعد ديال الزيت. صراحه كتجي بحال اللي راها مقليه. مي الدراري كانوا الصراحه صايمين، قال لك لا بغيناها مقليه في الزيت. ما قدرت الصراحه نرفض ليهم هاد الطلب هذا، يعني حاولت نخليها هكا. قطعتها بهاد الطريقه هذه باش تجيني يعني هكا، يعني باش تجي صغيره ونتحكم يعني في الكميه ديال الزيت اللي غندير فيها. فهمتوا البنات؟ قطعتها بحال هكا. راه كندير غير معلقه هكا في المقله، راه غتشوفوا معايا فاش غنكون نقلي فيها. يعني وكتجي بحال اللي راها، المهم كتقلى في الزيت، مي هي كتكون واحد الكميه قليله. يعني ما نديروش حمام مريم، يعني نديروا واحد الكميه كثيره ونلوحوا فيها الحوت ديالنا، لا. يعني غير واحد المعلقه كندورها في المقيله وكنحاولوا نطيبوا الحوت ديالنا. صافي غادي نكمل هكا البنات بهذه الطريقه هذه. هادوك العظيمات اللي كيكونوا على برا هكا تقدروا تحيدوهم. انا ما حيدتهمش حيتاش كنت غندخلو الفران الصراحه. قالك بغاو المقلي. انا هذه الحوته ديالي الصراحه غادي غير نصرملها ونخليها هكا حيتاش غندخلها الفران. صافي هذا مكان البنات. ودابا هاد الصرموله اللي بقات ليا غادي ندير فيها الحوت اللي غندخل الفران. غادي نحاولوا هكا نفلحوه بهذه الطريقه هذه باش كتدخل لي هذيك الصرموله. هنا البنات الا كان عندكم الوقت يعني تصرملوه وتخليه واحد الساعه، ديروه في الثلاجه وتخليه واحد الساعه تقريبا.
باش هكا كيشرب السرموله على خاطرو. انا الصراحه هذا اللي غندير في اللاطه مع الخضره، يعني غير نجمعو وغادي ندخلو الفران. بالنسبه للميرنه تقريبا راه بقات شي ساعه هكاك باش عاد عقبت قليتها، يعني حتى لاخر لحظه خليتها هي اخر حاجه عاد قليتها. هنا غادي نقطع البصله بهذه الطريقه هذه البنات. كيف ما قلت لكم نتوما كيبقى لكم يعني الاختيار في الخضره اللي غادي ديروا الانواع ديال الفلافل، ديروا هكا يعني خيزو. صراحه الفلفله كتجي مواتيه مع الحوت وكيجي المذاق ديالها رائع. انا كتعجبني، ولكن بحكم ان الدراري ما كيبغيوهاش الصراحه كيبقاو يحيدوها، هذه ما بغينا هذه صافي. حاولت ندير غير داكشي اللي هما كيبغيو، يعني الخضره اللي كيبغيو كتعجبهم البطاطا، وهكا يعني حاولت ندير معها شويه ديال البصله. صافي من بعد ما صرملت هذيك البطيطه مع البصله في هذيك الصرموله اللي قبل زدت مع بقات ليا قليله، جبت شويه ديال التحميره وشويه ديال الابزار، والمهم كاع التوابل قد زدتهم. صافي استفدت هكا يعني بهذيك الطريقه عشوائيه، يعني مبقيتش ندير البصله لتحت وعاد البطاطا، يعني كلشي درته في مره واحده. قطعت واحد الحبه ديال المطيشه وندير عليها هكا شويه ديال الحامض. انا الحامض ما درتوش الصراحه في الصرموله المره الاولى، كان عليا انني نديرو. صافي هنا غادي نجيبو بابي الومنيوم وغادي نحاول نجمع هكا القنيتات. كيف ما قلت لكم عندكم الوقت غادي تحطوا اللاطه ديالكم البنات في الفران، تخليوها بالقله واحد الساعه الا كان عندكم الوقت من طبيعه الحال. مي الا ما كانش عندكم الوقت راه غادي تدخلوها ديريكت للفران كيف ما غندير انا. الا بقات شويه هكا يعني الصراحه كيجي المذاق ديال هذا كيجي لذيذ كتر. هنا البنات درت غير الطحين هكا عادي في داك الطويسيل ديالي، وكندوج فيه هذاك الحوت. كيف ما شفتوا معايا كنحاول هكا نتكي المقيله باش كلهم يتقاسوا هكا بداك، يمشي من تحتهم هكا الزيت باش يجيو محمرين. انا ندير واحد الكميه قليله، انا غادي نقرب عندكم الكاميرا باش تشوفوا. من يعني ما نكثروش ليه الزيت هكا. ها نتوما كيف ما شفتوا معايا. صراحه هنايا ما غاديش نسارك معكم يعني الميرنه من بعد ما غادي طيب كامله وتوجد، حيتاش كانت اخر لحظه تقريبا. هنا البنات كانت يأذن المغرب، صافي داكشي اللي كنوجدو كيمشيو الدراري يحطوا ليا هكا فوق الطبله. بالنسبه للتقديم درت غير هكا يعني الخس وحطيت فيه هذاك الحوت المقلي، ورافقته بواحد السلاطه اللي كان فيها خيزو محكوك وكانت فيها الخيار وال- والخس وكان فيها الباربه. صافي هذا اللي كان البنات. نتمنى تعجبكم الطريقه ديال هاد اللاطه ديال الحوت اللي كتجي زوينه، وكنقول لكم تبقاو في امان الله.